فيديو اليوم يا حبايب القلب مع إنسانة 5 ب1، شيف، رسامة، فنانة، نحاتة، كل شيء. عملت لنا حصان كامل مع فرس، مع خيال، مع فارس، مع كل شيء بالكيك والشوكولا. تخيل يا رعاك الله. تابعوا معي الفيديو. شوف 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 شوف، الله على الفن، الله الله الله، عن جد الله. رسامة يا جماعة، نحاتة، رسامة، فنانة تشكيلية، وكل شيء شايفته عينكم بالفيديو قابل للأكل. يعني الحصان قابل للأكل، الفارس قابل للأكل، حتى السرج قابل للأكل. كله عجينة سكر. الله عليك. هلأ تابعوا معي النهاية، النهاية مبهرة. هي شيف لبنانية اسمها زينة، بس ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها. ملامح سعودية، فارس سعودي أصلي، فرس أدهم. يا سلام عليك. حتى عملت له أرضية عشب. الله الله الله، شو هالفن لك، شو هالفن. كل شيء قابل للأكل. شو رأيكم بالنتيجة؟ والله فنانة يا جماعة، شو هاد عن جد، شو هاد. الله عليك.